تلاح كيبوس في شفايفها. هي في لحظة تجاوبات معاه، كانت مستمتعه بقبلاته، نسات راسها حتى كتحس بالوجع في شفايفها. عضها بكل وحشية وديك المتعة تحولت لوجع، حيت دفعها تلصقات مع الحيط وجمعها معاه بتصرفيقه حتى طاحت الارض. يلا غتعلي عينيها فيه وهي تصدم ونطقات سميتو بحروف متقطعين، ناصر. الجديد كان ناعس في سابع نومه حتى كينوض طافج ومخلوع وهو كيسمع سمية ديال ليلى بالجهد. ناض واقف وهو كيشوف هاد الشي واقع، حتى كيشوف التليفون ديال ليلى، هزو وكان ال réveil الساعة مريقلة على 7 ديال الصباح. المشكلة مسجلة صوتها كتغوت وكتقول ليلى فاقي وكتغوت على الجهد. اني ولا ساعة هو كيصوت بالجهد، كان قلبو غادي يوقف. قال هاد البنت ما من موراها غير الصداع، خاص ندير تليفونها ونتهنى. بغى يرجع ينعس لكن طار النعاس. ناض دخل الدوش، لبس عليه وهز تليفونه وهبط لتحت. طاهرة كانت كتفيق ليلى كتقول لها ونوضي هادي راه 9. ناضت هي كتفوه، دخلت الحمام غسلت وجهها ومشات تفطر. ليلى مازال فيها النعاس، قالت لها قنطت بلا تليفوني. طاهرة قالت لها مزيان ملي مشى باش ديها في قرايتك شوية. ليلى ربعت رجليها فوق السداري وقالت ليها اري تليفونك نولي نصوني نشوف واش غيجاوب. مداتو ليها وبقات كتصوني والو كالعادة ما كيجاوبوش. والمهم التليفون باقي مخدمين فيه النمرة، كتبات message فيه كلاوي جاوبوا بغيت غنسب الاصل امكم شوية وداك التليفون غير ربحوا بيه يعطيكم الغرق معاه تفو. ليلى صيفطات ال message وقالت لها فين هو الفطور. طاهرة قالت لها انا غنحطو، نوضي جيبي الخبز دغيا. ليلى قالت لها اوف ما فيه اللي ينزل. طاهرة قالت لها نوضي تهزي الذهبه. عند عماد كان راكب في الطوموبيل وكيضحك وهو كيقرا ال message. قلب رهوشه الاخرى نعطيها رزقها ونيت نشوفها. ابتسم، بدل الطريق لحومتها كانت قريبه عليه مده وكانت معاك. وقف في الدورة ديال راس الدرب ونزل كيشوف كيفاش يخرجها من الدار. بقى شحال واقف وهو يبان ليه واحد البرهوش. قال ايه اجا صاحبي. البرهوش شاف فيه تكون عنده ديك 15 عام. الولد قال ليه واش معايا؟ عماد قال لي معاك اجي. قال ليه الولد شنو؟ في لحظة بقى كيتامل وجهه ما عرفش فين شايفه. بقى شحال ساكت وهو ينطق بالغوات وفي عينيه الفرحة. قال لي عماد، عماد boxeur. عماد قال لي كتعرفني؟ الولد غيطير بالفرحه ما متيقش. قال لي كنعرفك بزاف ديال المباريات ديالك كلهم شفتهم، وتا كنتدرب باش نولي boxeur بحالك، عرفتي انت الرجولة معلم والله. عماد مسح لي على شعره وقال ليه انت غتكون بطل احسن مني، خاصك غير تجتهد عشيري. الولد كيهز راسو باه وهو فرحان. قال لي واخا كون هاني. عماد قال لي عندي واحد طلب صغير. الولد قال لي غير قول لي. عماد قال لي كتعرف شي بنت ساكنة في هاد الدرب سميتها ليلى؟ الولد قال لي كاين بزاف، شكون فيهم؟ عماد قال لي عندها اختها سميتها الطاهرة. الولد قال لي قلت تيتيسات ديال الحومه. عماد قال لي ياك. الولد قال لي وناري الحومه حاضياهم غا هما، ولكن بيني وبينك الصوارخ داكشي عندهم زايدة صاحبي. عماد قال لي لا واه القنابل ترجل معايا ما تكونش عنيبه. الولد خرج صدرو وقوة حواجبو قال لي هو مرجل امر. عماد قال لي وهكاك سمعني دابا. الولد من بعد ما قال له عماد اش غيدير مشى للدار ديال الطاهرة وبدا كيعيط ليلى وليلى. ليلى كانت كتلبس جلابتها باش تهبط تجيب الخبز. طلعت عليه هي والطاهره. الطاهرة قالت صبحنا على الله مالك عالي. عالي قال الزوينات صباح الخير. ليلى قال لي صباح النم شنو بغيتي مالك دير فضيحة. علي قال ليها مقبولة منك الزيان وصيفط ليها بوسه في الهوا. ليلى قالت لي شوف لك البرهوش الاخر. علي قال المهم صاحبتك في راس الدرب كتسناك. ليلى قالت لها شكون فيهم ومالها ما جاتش. علي قال لها وما نعرف، قالت لي نكلمك ليها ضروري وقيلا عندها شي حاجة ولا شي مشكل مقود نيت. ليلى قالت لي صافي صبر انا جاية. ليلى قادت جلابتها ودات واحد الشفنجه مخربقه، لبسات واحد الصنداله ديال الضي كحلة. قالت لها انا مشيت. طاهرة قالت لها ما تعطليش 9:15 هادي غيمشي عليك الحال. ليلى قالت لها واخا ما تخافيش. حلات الباب وهبطات. قالت لي اجي داك البرهوش. علي قالها انت بديت تسبي من الصباح وانا صابر ليك. ليلى جراتو من ال col ديالو، قالت يزيد مالك كبير؟ علي قال راه كبير عليا، كبير عليا غير ب3 سنين، تنتي برهوشه. ليلى قالت لي برهوشه هي امك، ما تخلينيش نبدا نسب فيك. علي قال ليها واش جاب الوالدة الهضره؟ قالت ليه ليلى ايوا انت تصرتي. علي قال المهم هاد المرة هانيه. ليلى قالت لي شوف هاك جيب جوج خبزات نمشي نشوف البنت والحق عليا عندها، سمعتي؟ علي طلع وهبط فيها، قال في هاد الحالة غتمشي تشوفي البنت. ليلى قالت ليه وتسير لشغلك. علي قال ليها وصاحبتك بوغوصه، ومشى هو كيضحك. ليلى بقات غاده بديك المشية العجيبة وهزت الجناب ديال الجلابه بيديها ومطلعه على رجليها العريانيين حتى كتوصل راس الدرب. قالت فين هاد البنت؟ دارت للجهة الاخرى وهي تصدم، كتشوف واقف متكي على الطوموبيل وداير نضاضر وحاضي واحد البنت دايزه من حداه كتسول وكتحلون عليه، وهو حال فمو فيها، مع هي غليظة ولابسه جلابه مزيره عليها وصابغه داك الشعر بالصفر. عماد نزل النضاضر شوية على عينيه وهو كيشوف فيها حتى غمزاتو وطلقها بواحد الضحكة. البنت وقفات وكتحلون عليه، قالت ليه عمري شفتك هنايا. عماد جمع الوقفة وقعد نضاضر، فاش شافها تيقات راسها، قال ليها غدا يا اختي. البنت قالت ليه اختي. عماد قال ليها وشنو مرتي؟ البنت قالت ليه اللي كان غير ما تقولش لي اختي. عماد قال لها نقول لك ماما. البنت قالت ليه لا واه جداك هادي. عماد قال لها تعطى نظر، غمزاتو قالت لي دابا شنو؟ قال لها عماد شنو اللي شنو ما فهمتش. البنت قالت ليه ما دريقلوش راه اليوم كاين القصاره اجي تفوج حتى نتايا. عماد قال ليها مالك شتيني قنطان راني tranquille مع راسي. البنت قالت ليه واش انت كتشوف فيا وكتحضيني قلت كاينه شي حاجة. عماد قال لها غا فكرتيني في الوالدة وصافي ما يمشيش بهالك البعيد. يلا غتجاوبو وهي توقف عليهم ليلى، خزات في البنت وقالت ليها لا هادشي اللي بقى وليتي كتقلبي على ال client في الزناقي. البنت قالت ليها وانتي سوقك؟ ليلى وقفت حدا عماد وقالت ليها سوقي صاحبي هذا اش جابك ليه؟ البنت شافت فيه وقالت ليه بصح. عماد عاجبو الحال قال ليها اه بصح. البنت قالت ليها سمحي لي اختي ليلى ما يحسبش ليا. ليلى قالت لها سيري دبري في كنت اخر، والبنت مشات كطير. وقفات en face معاه وهي هازه ديك الجلابه، قالت ليه انت اش كدير هنايا؟ عماد قال ليها توحشتك صاحبتي. ليلى قالت لي عرفتي هاديك ظهر المرض بعينيه لا صيانة number one بعد من داك النوع. عماد قال دابا انت اللي غتوريني النوع اللي غنمشي معاه. ليلى قالت لي غير نصيحة وصافي. عماد قال ليها غير تلوت عليها شوية. ليلى قالت لي اه هو مزيان حتى هي غير ديال الطلوات. عماد طلع هبط فيها قال لهم مالك محنة هاد الجلابه حيديها احسن لاش مطلعاها. ليلى قالت لي والله ما نكره. عماد قرب ليها وهو كيشوف شفايفها قال نحيدوها بجوج. ليلى رجعت لور وقالت ليه وزق الحومه صاحبي. عماد قال مشرب مع راسك. ليلى بالمصريه وهي كتحرك حجبانها بطريقة زوينة قالت ليه نص نص. عماد شاف فيها وقال ليها مرهوشه. ليلى قال ليها حنا مدينة تاني اجي شنو جابك لهنايا؟ عماد قال جيت نشوفك كاين شي مانع؟ الا بغيتي نمشي. ليلى بلا ما تحس قالت ليه لا خليك. ابتسم وتكى على الطوموبيل. ليلى قربت لحدا الطوموبيل وهي كتشوف فيها كانت فيراري زرقاء مفتوحة. قالت ليه ناري عرفتي غير جيتي في الصباح كلشي ناعس اما كره الحومه كلها مجموعة عليك واحد يدا عندك. عماد غير مبتسم هي عفوية بزاف. قال عجباتك خديها. قالت ليه هو كرم هذا كامل منك. عماد قال راني داوي بصح. ليلى قالت ليه oui تيقتك قول لي لاش جيتي. عماد قال ليها ما مشالك والو. ليلى قالت ليه علاش؟ حل الطوموبيل وجبت التليفون ديالها ومدو ليها وهي تغوت في الفرحة. خداتو وعنقاتو. قالت ليه كنت غنتسطي حساب لي شفروه ولا طاح. عماد قال لي حساب لك كلشي شفار في حالك. ليلى قالت لي وصافي غتبدا كل شوية جبد لي هاد وصافي ماشي كل شوية تبدا تجبد لي في هاد الموال. عماد قال ليها المهم جيت باش نجيبو ليك. ابتسمات وقالت ليه وا شكرا. عماد قال هانيه الزين اجي. مال زالت منك التبويقه؟ ليلى قالت لي ناري ما تفكرنيش. عماد قال لها حيحتي داك النهار كنتي شوية تعداي عليا. ليلى قالت لي وقول الحمد لله. عماد قال ولكن البوسه عندك الصراحة. ليلى قالت لي وعندك الزهر كنت مبوقه. عماد قال لها نعاود نقاتلك جوان غير تبوقي. ليلى قالت ليه impossible حنيني عمرك تفكر فيها. قال لها صافي حلاوتها بالخاطر. ليلى كتشوف فيه كتفكر البوسه وتنكرش كانت زوينة. قالت ليه يلا نمشي داخل دابا 10 ناري تعطلت. عماد قال لها نوصلك. قالت له حلف. قال لها هو غتعطليش. قالت لي عاد خاصني نفطر. عماد قال الفطور على حسابي غدغيا. قالت ليه واخا. كانت غادا كتجري وشاده جناب ديال الجلابه في يديها شكلها كيضحك وطلقات عالي. ليلى قالت لي الخبز وسير تلاح. علي هو كيشوف فيها كتجري قال لها وليلى je t'aime. وقفات ودارت عنده ودارت ليه fuck. قالت ليه fuck you البرهوش. قال لها علي مبوحه عليك. وكملت طريقها وهي كتجري عند عماد وعلي. علي قال ليه دابا هاد الصندال ديال اديداس دي لابس d'origine. عماد قال ليه كلشي d'origine. علي قال ليه باين ضرب حتى ناض يا صاحبي. عماد قال ليه انت ضرب حتى واقفة. علي قال ليه هادشي غا imitation. عماد كان لابس سروال ديال الكات محمر اديداس وصنداله ديال اديداس اللي معروف اللي مخططه بالبيض والاحمر وتيشيرت بيض وكاسكيطه مرجعها اللور. وهي توقف عليهم ليلى كتلهت. قالت لي زيد راه فيا الجوع. عماد قال لها غير ما تموتي ركبي. علي قال لهم دوني معاكم. ليلى قالت لي وسير تحرك تقود من حدايا. علي قال لها ما كنهضرش معاك انت الزوينة. عماد قال لي صافي هدي هنا زيد ركب حتى نتايا. مشى نيشان يركب القدام وهي اللي تدفعو. ليلى قالت لي تلاح البرهوش. علي قال لها خلي الرجال يركبوا القدام مالكي داسره. ليلى قالت لي انت راجل. علي قال لها راجل ونص. عماد كيضحك قال صافي ركب اللور وفي الرجعة ركب القدام صافي. علي طلع وهبط في ليلى وقال ليه واخا وركبوا كاملين. عماد خدم اغنية وجهد لها موسيقى بالجهد. كانت اغنية ديال الشيخ نانو وسمعتي سميتها عمري مهلوس. علي شاف حداه الكاسكيطه اللور ديال عماد هزها وداها ورجع اللور فحال عماد وحال الشرجم ودل راسو كيتبوزا. ليلى غدا كتغني حلات ساكا وجبدات العكار وهبطات المراية اللي en face معاها وبدات كتقادو شفايفها. عماد كان كيسوق وكيغني دارو شاف فيها من يديه وخدا ليها العكار ورماها من الشرجم. قال ليها بلا بي حسن. ليلى شوية وتبكي قالت لي هو محرم عليك انا كيعجبني العكار. عماد كيسوق وبيد والاخرى مدها وجرها من شعرها تلصقها فيه هو مزير على شعرها. كانت قريبه عليه بزاف وشفايفها قراب لحناكو. كان كيشوف في الضيق وكيدوي. قال ليها بلا تخسر الهضرة الزوينة. ليلى وحدها قالت لي وصافي رخيق صحتيني. شاف فيها وابتسم طبع بوسه على وجهها ورخى منها. قال ليها وديري عقلك الزين. تقادات في بلاصتها وهي كتقاد في شعرها. قالت لي اصلا ما تمدش عليا يديك وما تبقاش تبوسني سمعتيني وشعري فوتو عليك اويلي من الصباح وانا كنقاد فيه. شاف فيها وابتسم وهو كيغني ما دايهاش فيها. ليلى قالت لي غيمشي عليا الحال ديال ناكلو خلاص. عماد هو كيطفي الموسيقى حيت قربوا يوصلوا. على شوية ونوصلوا. ليلى طلعت يديها من الشرجم وبدات كتاخد السيلفيات. علي شاف هاد راسو حتى هو دار pause. ليلى خلاتو تبتسم ودارت شات فيه. قال شكون قال لك تصور معايا البرهوش؟ علي كيقاد الكاسكيطه قال لي هو دابا صوري وطاقيها معايا. ليلى شافت في عماد قالت لي عماد عافاك شوف الكاميرا. عماد قال لهم خلوني عليكم. ابتسمت هي وعلي يلا غتكليكي باش تصور وهي تشوف عماد مبتسم من الكاميرا عجبها الحال وصورات السيلفي ليهم ثلاثة وكالعادة نيشان لاحتها في فيسبوك والانستغرام. علي قال شوفي زين ناري انا beau gosse. ليلى شافت شوف قالت لي في هذه ما كتبتيش beau gosse بغيت غير نعرف منين جبتي هاد العينين. علي قال عند الله الزين. ليلى قالت لي علاش نتوما ماشي انا؟ علي قال حيت انتي ماشي انا جمعي راسك. ليلى قالت لي وسير سير شوية وهي كتشوف الطوموبيل وقفات. شافت في عماد وقالت لي من نيتك؟ قلاوي مال هاد المحلبه زوينة احسن من الماكلة ديال المطاعم نزلي نزلي. علي قال لي يتوب عليك هذا هو الفطار ونزلوا. ليلى كان كيحسب ليها غير ديها شي مطعم ديال الناس beaucoup العاقه. تضرب شي فطور دايز الكلام. الساعة جابها المحلابه اللي طالع عليها في راسها. عماد نزل هو وعلي ومشى حل ليها الباب، قال ليها نزلي. بقات كتشوف فيه شحال، عاد نزلت وهي كتهبط في رجليها. عماد قال ما كاين ما احسن من الحرشه ديال با دريس. ليلى قالت له زيد دابا خلينا ناكلو. دخلوا لداخل وبا دريس غير شافهم جا عندهم، قال اهلا بولدي عماد، فين هاد الغبور؟ عماد سلم عليه وقال لي غير في الدنيا با دريس، انت بعدا لاباس عليك؟ هو هذاك. با دريس قال الحمد لله كل شيء مزيان وبفضلك. عماد قال لي با دريس واش فوق ما تجي عندك تقول لي بفضلك وصافي راه بحال ولدك الله يهديك. با دريس قال لي الله يرضي عليك عمري نسى خيرك، تكلفتي بالقرايه ديال بنتي، دابا راها توظفات الحمد لله ودرت لي هذا المشروع الله يكثر خيرك. عماد بس ليه راسو قال لي انت هو البركة، بالعكس رضاك هو كل شيء، نسيتي شحال وقفتي معايا فاش كنت محتاج. ليلى كتصنت وكتشوف فيه، زاد كبر في عينيها، عرفاتو الدري قلبو بيض والفلوس ما اثرتش عليه كانسان عادي، فحال اللي كتشوفو دابا بنادم كيدير جوج ريالات كيحسب ليه شد السما بيديه. ابتسمت بلا ما تحس. عماد قال لي با دريس عتقنا فينا الجوع، البنت داخله دابا تقرا. با دريس قال لي هي الاولى، بعد شكون هاد البنت وهاد الدري؟ عماد قال لها ودي اش غنقول لك، هادي واحد البرهوشه سميتها ليلى، خاص اللي يدير ليها عقلها، ولكن ما تخافش انا غنضرب بيها. ايوا هذا عالي. ليلى خزات وقالت لي البرهوش هو انت. با دريس قال صافي انت هو انت، ما ديش عليها بنتي، هو ديما هكا، نمشي نجيب لكم فطار. عماد جلس وهو كيضحك، مد يديه وخربق ليها شعرها، قالت قلقتي المشه. ليلى قالت لي بعد مني. عماد دار يديه بجوج مورا عنقو ورجع بالكرسي اللور، قالها مشرمله كتصنتي لسماتي ونانو. ليلى كتعيب وقالت ليها ها ومن بعد انت كتصنت ليهم. نقص علي وقال حنا الدراري وانتي بنت، سير تصنتي لإليس احسن ليك، وانتي باغا تخشاي مع الدراري بالسيف. عماد ضحك وقال لي نيشان ها هو جاوبك. ليلى قال لي غتسد فمك ولا نهرسو ليك. بقاو هكاك حتى جابوا لهم فطور، فطروا وناضوا مشاو باش يوصلوا ليلى للمدرسة، كانت قريبه لتماك مده الطريق ووصلوا. ليلى كان lycée كانت عامرة، خصوصا انها 10 كتكون استراحة، البنات والدراري من الشارع على برا، كل طبقه وفين واقفة، البنات داير مكياج وغادي جايين كيضحكوا، ولا كانت شي طوموبيل كيدبروا مع مولاها، وعاد صحاب الطوموبيلات غادي جايين كيتبوزاو على البنات. المهم القضية مرونة. عماد وقف الطوموبيل حدا باب المدرسة وكلشي وقف وبدا كيشوف كيفاش الفيراري وقفات حدا باب مدرستهم. كثرات الهضرة والتساؤلات والبنات شوية ويتلاحوا للطوموبيل. علي دل راسو من الشرجم وقال عندكم التيتيز في هاد المدرسة. ليلى قالت لي اش من تيتيز الله يهديك، وشافت في عماد قالت ليه نزل انا قبل ما يسدوا الباب عليا. بدات يديها باش تسلم وهو يجرها وسلم عليها بالوجه، قال لها هكا كنسلم انا. ابتسمت وشافت فيه وهي مازال قريبه عليه، قالت لي شكرا. ابتسم وهو كيشوف في عينيها اللي كيبريو واخا الشيطانه كتبان فيهم البراءة. قال لها ما تشكرينيش حيت مازال غنتشافو، حتى هي داكشي اللي بغات مازال باغا تشوفو. قربات وباستو من وجهه وقالت ليه زيدك هادي، بغات تبعد هو يجرها غمزها، قالت لي شي حاجة. ليلى وهي كتشوف شفايفو فهماتو، قالت لي بركة غير هادشي. عماد شاف شفايفها حتى هو بدا كيقرب حتى كيقطع عليهم صوت عماد مدلي راسو لعندهم، ماشي صوت عماد صوت عالي مدلي عندهم، قال لا بزاف هادشي وانا نسيتوني. ليلى بعد الدغيا نساوه واش كاين، قالت لي وانت داروا الكاميرا هنايا. علي قال لي احترموني وحسوا بيا شوية، بوسيني حتى انا. ليلى ضحكات وقربات وباستو من وجهه، وعماد شدها من ريحها وجرها، قال لها ما كتحشميش حدايا كتبوسيه. ليلى هزت حاجة وقالت لي شكون انت اصلا، صاحبي خويا راجلي. عماد تفرشخ بالضحك من طريقتها ديال الهضرة، ولا شاف فيها وقال لي حتى حاجة ما بعيدة. علي شد في قلبه وقال اح قلبي ليلى كنبغيك. عماد شاف فيه وقال ليه هالي ما بغيناش. عماد قال لي هالي ما بغيناش، ياك ما غندخلك شريك معايا فيها. علي قال ليه علاش لا على قبل الزيان. عماد قال لي غير خسر انا وياك، وبقاو كيضحكوا. ليلى حلات الباب ديال الطوموبيل قالت لهم غنمشي نقرا على راسي يلاه بسلامه. دات ليهم بيديها bye bye ونزلات وهي كتشوف الجوقه، ابتسمات وعجبها الحال حتى كتسمع صوت عماد. دارت لقاتو نزل، قال لها اجي. قالت لي شنو؟ جبت التليفون وقال احم قيدي نبتك هنايا باش ما نبقاش نصدع علي يمشي يخرجك من الدار. ضحكات وخدات التليفون وقيدات نمرتها، قالت لها هي وصدعني انا، وغمزاتو مشات دخلات تقرا. علي نزل وركب القدام، عماد بقى حاضيها تدخلات، يلا غير ركب في الطوموبيل وهو يوقفوا عليه شي دراري وشي منها تعرفوه عماد ال boxeur، بغاو التوقيع ديالو، وقع عليهم، خداو السيلفيات معاه وركب في طوموبيلتو وشاف علي قال لي صاحبي نمشيو ياك. علي بنفس الطريقة ديال عماد قال لي نمشيو صاحبي. عماد مسح ليه على راسو وجبد نضاضرو قبل ما يقلع مسحهم، بقى شحال وعلى راسو هي طيح عيني على واحد البنت واقفة وكتهضر مع شي واحد في الطوموبيل، بقى حاضيها بعينيه حتى كيشوفها خدات من عنده شي ساشيات دغيا خشاتهم في الصاك، كيعرف مزيان ديال دوك الساشيات ديال الخبرة، وعاد بات ليها شي فلوس، حرك ومشى خلى غير العجاجه وراه، عرفها خدامه معاه مع مول الطوموبيل وكيعطيها تبيع في المدرسة. بقات واقفة شحال حتى كيوقفوا عليها جوج بنات، مدوا ليها الفلوس وهي مدات ليهم الساشيه صغيرة من داكشي اللي عندها ومشاو. عماد قال هادي ماشي مدرسه، بشاخ، وحرك وكسيره بالجهد. دازو ساعات عند طاهرة، كانت كتشوف فيه وعاطيها بالظهر، ابتسمات وهي كتقرب ليه، تحطات يديها على كتافو، قالت لي امين. بقى شحال عالدار عندها بكامل جسمه، اختفت ابتسامتها فاش شافتو، بدات كتردد اسمه بحروف متقطعه، ناصر. هو شاف فيها بشوفاتو الحادين وشدها من دراعه وقربها ليه، وبدون سابق انذار تلح عليها كيبوس في شفايفها. هي في لحظة تجاوبات معاه، كانت مستمتعه بقبولاته، نسات راسها حتى كتحس بالوجع في شفايفها، عضها بكل وحشية، وديك المتعة تحولت لوجع حيت دفعات رزقات مع الحيط وجمعها معاها بتصرفيقه تحت الارض. يلا غتعلي في عينيها وهي تسمع صوت ليلى، حلات عينيها وهي تلقاها حداها وكتمسح ليها على شعرها. كان قلبها كيضرب في المية وكلها عرقانه وكترجف وخايفة بزاف. ليلى شدات لها في يديها وقالت ليها مالكي، شي حلم خايب ياك؟ هزات ليها راسها بآه. ليلى ناضت وجابت ليها المشربات وليها، بقاو شحال جالسين وساكتين، والطاهره تفكيرها كله في ديك الحلمة ما فهماتهاش وشنو جاب ناصر للحلم ديالها وبديك الطريقة. لحد الان كتحس بالوجع في شفايفها، بلعات ريقها وشافت في ليلى قالت لها فيك الجوع؟ قالت ليها ليلى انا غنوجد الغدا غير ارتاحي. طاهرة قالت لها وانتي بعدك تعرفي طيبي؟ ليلى قالت لها غير داكشي خفيف وصافي. طاهرة ورجعت تكات وهي كتفكر في الحلمة. داز الوقت، ليلى وجدات الكفتة بالبيض، جمال حشويه، تغدا وناضت ليلى جمعات الكوزينة وضربات الجوج مشات تقرا من الجوج حتى الربعه، ومن الربعه حتى لستة كتسلت. طاهرة كانت متكيه حتى كتسمع تليفونها كيصوني، غير شافت سميتو ابتسمات، قالت لي سي امين. ابتسم وقال كيف بقيتي؟ قالت لي الحمد لله وانت؟ امين قال لوطن مقنط بالعبيك. قالت لي بغيتيني نجي؟ امين قال ليها لا غير خليك ترتاحي، وبقاو ساكتين. قال لها امين توحشتك. طاهرة ضربها الضو ما لقات ما تقول، مازال متعودات على هاد الشيء. قالت ليه توحشك الخير والرباح. امين بقى صابر هو يضحك، قال صافي هادشي اللي قديتي عليه. طاهرة تلونات وقالت لي شنو غنقول؟ امين قال صافي ماشي مشكل دابا تولفي. اختك ليلى لاباس عليها؟ طاهرة قالت لي الحمد لله بخير، راه هي ماشية تقرا. وبقاو داوين في مواضيع روتينيه. امين قال لي نخليك دابا ترتاحي وتهلاي في راسك. طاهرة قالت لي ان شاء الله، شكرا على الاتصال ديالك. امين قال علاش شكرا، راك ماشي اي واحد. وهي ابتسمات. امين قال يلا بسلامه، يلا غيقطع وهو يسمع صوتها. قال لي انا توحشتك، وقطعات. بقى كيضحك وهي شاده التليفون عاطه على شفيفها ومبتسمه. بعد مرور ساعتين خرجت وهي تلقاها حتى باب المدرسة كتسناها، مشات لعندها وكملات هي وياها الطريق. ليلى قالت لها اجي من هنايا نديرو شوية ديال العكر ونقاد شعري. دخلوا في واحد الدرب وقفوا على واحد العمارة، الباب ديالها من باب ديال الزاج، قادوا راسهم وضربوها بتعكيره ومشاو. حنان قالت ليها تسناي نصوني عليه، صونات وقطعات، وفي البلاصة ولا عيط وجاوباتو بصوت محلون مع السيد شارف شرف وخرف شحال وين كيجي شي حاجة يعطي عليها الزبابل ديال الفلوس. قال لها ويشو شوفينك، OK babe تلقاني تما كنتسناك ما تعطلش مح. وقطعات وتلقاتها بالضحكه. ديال القحاب. ليلى قالت ولد الكلبة تلقاي عنده الحفايد دير عليهم الفقيه ديال الجامع او في الزنقة كيوليو عينيه من الدرجة الاولى. زيد نعطي لمو العصير. حنان قالت لي ناري ولد الكلب الفلوس كتكون عنده مشتة، راه من الصحاب وجع التراب، ضربها بورته في البلاد وجاي كيقلب فين يخسر فلوس، والحمد لله جينا معاه حنايا نيشان. بقاو غاديين وقفوا في البلاصة فين غيجي يهزهم، ما هي غير دقائق وهو يوقف طوموبيلته. اول حاجة كيديروا صحاب وجع التراب ملي كيديروا لاباس هي الكاتكات، كيحسوا براسهم لاباس عليهم نيت. ركبوا طبعا ليلى اللور، بقى غادي بيهم وطلق لهم اغنية حزار. حنان كتحلون عليه وتشطح ليه مسكين كي الكلب، غا كيضحك وفرحان، كل شوية كيمد ليها شي حاجة ديال الفلوس. ليلى غتموت بالضحك على الشارف، تحلات ليه، شاف من المراية بقى للزين مالكي ساكته، قرب يشاركينا الهضرة. ليلى بلا حشمه قالت لي كنهضر بالفلوس حبيبه. حل ال coffre en face معاه وجبد 400 درهم ومدها ليها، قال لها تستاهلي الزين، صوتك ماشي رخاص، انت غير طلبي وانا ننفذ. ليلى خداتها وخشاتها في ال sac وقربات، قالت لي هكا نبغيك. شعيب قال لي خلي لي الصويت الزين، فين بغيتي نمشيو؟ شي قهوة نشربوا l'avocat ولا شي شوايه تاكل الكفتة ولا اللحم محمر، اختاروا، ولا شي طاجين دايزو الكلام. ليلى قالت لي الرفيسه بالقديد، شوف ضربنا دور ورجعنا لبلاصتنا مغدين وواكلين وشاربين. حنان قالت لي شوشو مرة اخرى حبيبه، دابا بغينا نبقاو غير حداك وكنشوفو فيك. شعيب حط يدي على فخدها وبدا كيتبحلس عليها، قال شتي نتيا حلوة جيتيني على الكانه، شنو بان لك غدا نتشافو عندي في الدار، غيكون معايا واحد صاحبي تفاهمين انتي وياها. ليلى قالت لي على السلامة، هاد صاحبك في حالك هكا باقي صغير؟ شعيب قال لي بحالي في التقاد ديالي ما كبيرش بزاف. ليلى قالت لي خلي لي الصغيور، واخا صافي ريقل، ولكن خاصني الفلوس باش نقاد راسي ونشوف اش غنلبس ونصايب شعري، راك عارف حنا البنات ديال المدرسة. شعيب مد يديه ال coffre وجبد تاني فلوس وقال ليها وكان الزين كلشي موجود، الفلوس موجودة غير على قبلكم. مد ليها 500 درهم، قالت فيك تكفيك هادي؟ ليلى قالت لي ما عرفتش. حنان بشحال كيصايبوا الشعر في داك الصالون؟ حنان قالت ليها 500 درهم وقاله. ليلى قالت لي شوشو ما غاديش تكفيني، زيدني شي 500 درهم. شعيب قال ليها هي الاولى، زاد 500 درهم. قال ليها كازيان. ليلى قالت لهم ما عليك، يلا هالبوغاس. رجعنا لبلاصتنا 6 لاروب هادي بحال نوصلو. شعيب قال لها دغيا سخيتو بيا. ليلى قالت لي حاجة، ولكن الدار عارفيننا خارجين مع 6، غدا نبقاو معاك حتى الصباح اللي بغيتي. شعيب قال لها هي الاولى الزين، يلا حتى الغدا، وضرب الدورة باش يرجع. ليلى حلات الشرجم ودات تاني في السيلفي حتى كيوقفوا في stop. هو كان واقف في stop وكيدوي في التليفون، دور وجهه وهي تبان ليه كتصور، ودات كتضحك مع اللي كيسوق بطريقة محلونه وكتضرب ليه على كتفه. والمشكلة الراجل الشارف وشاف هذيك اللي راكبه القدام، عرفها هي اللي كانت كتبيع ليهم الكوكايين للبنات حدا ال lycée، عرفها هي اللي كانت كتبيع تمايا. ما عرفش علاش ضرو خاطرو وركبوه الجنون في ديك اللحظة. الصورة باينة راكبين مع الزلال قد باهم. ليلى دورات وجهها ويبان ليها كحلات بالعمى، تحنات لتحت حساب ليها ما شافهاش. قال لي وقلع دغيا خويا خويا. شعيب غير سمع خويا قلب الدورة في المية، كانت غير تجي سكته قلبية كثيرة بالجهد وتم غادي. حنان قالت لي اويلي من خوك النم. ليلى قالت لها من بعد نعاود ليك دابا، غير سيري الطوموبيل اللي مورانا فوتوها، تلف ليها ولا شنو غدير. شعيب ولا كيطير في السوقان، بدا كيدخل في الدروبه والطوموبيل مازال تابعاهم. داس مده وهي ليلى تدور راسها ما لقاتش الطوموبيل. قالت لي صافي تلفنا ليه، شوف ما تمشيش على الطريق العادية، سير على الخلا صافي. مسكين داكشي اللي دار، بقى غادي على الخلا والقفار حتى كتخرج فيهم الطوموبيل وتحبس عليهم الطريق. شعيبكم ما فراناش، كون دار كسيده خايبة. كلشي غوت وشهق. ليلى علات راسها كتشوفو نازل وباينه فيه معصب. حل الباب ديال شعيب وجرو من ال col شانق عليه ولصقو مع الطوموبيل. شعيب شوية وتلقى في سروالو، قال لي شوف ولدي. قاطعو قال لي ولدك يا ولد القحبه وهادوك ماشي قد بناتك ومركبهم معاك. شعيب بلع ريقو وهو كيبكي، قال لي ها ولدي راه عندي القلب وما قاد على مشاكل. خذ اختك والله ما تولي تشوفني معاها، صافي اخر مرة، غير خليني نمشي في حالي. ليلى بقات غير جالسة، خافت تنزل وتشركها معاه حتى هي. حالا نزلت كتجري، قالت لي رخي منو غتصفيها الراجل. شاف فيها وخنزر ودفع شعيب حتى كان غيطيح، قالها بربي ونلقاك مع هذيك للور نطير لك راسك، وما هادي غمسخه ما سوقيش فيها، سمعتيني؟ شعيب كيهز راسو باحسن كيهضر على حنان، ودار شاف حنان، بقى كيقرب وهي كتبعد، تشدها من شعرها وزير مزيان شوية يتقطع عليها. قال لها وانتي يا بنت القحبه انا عاود نشوفك معاها، دخلي دار عشتك انتي وياها، سمعتيني؟ هاد المرة غدويت، المرة الجاية ما نهضرش، غنهضر بيدي. ودفعت طاحت في الارض ومشى نيشان للطوموبيل، حل الباب وهضر ببرود عكس شوفاتو للقرطاس. قال ليها نزلي. بقات كتشوف فيه وكتلعتم، قالت لي عماد شوف، قاطعها وقال قلت لك نزلي. نزلت فيها خايفة لا تجيها شي ضربه، بقات غادا وهو موراها. حل ليها الباب ديال الطوموبيل وشدها من دراعها ودفعها تركب. مشى ركب هو كثيرة، خلى غير العجاجه موراه. كانت غاده وساكته وما عرفاش علاش جاتها اللقوه وخافت بزاف. بقات كتاكل في ضفارها حتى كيوقفوا في واحد البلاصة خاوية. نزل ومشى نزلها هو جارها، قال هضري شنو داكشي اللي شفت؟ هي غير ساكته حيت بصح المنظر خايب بزاف. عباد قال قدو قد باك ولا جدك، حتى هو جاك في ال plan وكتمشي ليا مع المسخات، باغا تولي تانتي مسخه ياك؟ علاش هادشي كامل دوي؟ هي غير ساكته. عباد قال على ود الفلوس ياك؟ قلتو شارف غيجيو يلعبوا عليه. خدا ليها ال sac وحلو، لقى فيه الفلوس، هزهم ورماهم عليها. قال ليها طلعتي رخيصة. ليلى غمضات عينيها مرضاتش يقول عليها هكاك، خصوصا منه هو ما لقات ما تقول، بقات غير ساكته. عماد شدها من دقنها حتى غيهرسوا ليها، قال ليها دوي مالكي ساكته؟ ليلى عيات صابره وقالت ليه بعد مني، ماشي ساقك، سمعتيني؟ ندير اللي بغيت ونمشي مع ما بغيت، ديها في راسك، ندبر لك راني شغلي هذاك، تتقود عليا، شكون انت اصلا؟ ما كنعرفكش يا سيدي، اويلي على بشر كي داير. عصباتو وهو شدها من شعرها ورجعها لعندو، كان قراب بزاف لبعضياتهم. قال عرفتي شنو، من اليوم غيولي شغله لاله، من اليوم ديري بحسابك انا اللي غنربيك البرهوشه ونرجعك للطريق المستقيم. وسمعي قسما بالله نولي نشوفك مع داك خيتي، رجليك نطيرهم ليك انت وياها، سيري وعلميها التحية. ليلى قصحها قالت لي رخي مني قصحتيني. هو ما زاد طغى برك عليها، قال حاجة وحده اخرى، نولي نشوفك مع شي زلال، هذيك حاجة وحده اخرى، شهدي على روحك انت وياه، سمعتيني؟ لباك ما عرفش يربيك انا اللي غنربيك، ولا خوك ما عرفش يحضيك انا اللي غنحضيك. ليلى نترات منو قالت ليه بعد مني، واش اللي جاي مد عليا يديه؟ شو بد ليكم انا؟ شوف انا بنت سايبه، ما عندي لا اب لا اخ اللي يحضيوني، لا ام اللي تخاف عليا، سمعتيني؟ ما مربياش وهادشي شغلي انا ماشي سوقك نتايا. بقى كيشوف فيها كتهضر وهي معصبة، كتزيد زيان وعينيها كيحمارو وكتقوس حجبانها بطريقة زوينة. عاد ركز في هضرتها، شدها وجرها لعندو وبدا كيمسح ليها على شعرها، واليد الاخرى شاد بها وجهها وكيحرك صباعو غير بشوية. قال ليها مالكي باسله بزاف، شنو باغاش ديري عقلك؟ بقات كتشوف فيه، عاد كان معصب دغيا ولا حنين ورطب، وغير بجوج كلمات قدر يكالميها ويرخيها. عماد ضربها بشوية على وجهها وقال لها تبتي حتى شي حد ما غيبقى يمد عليك يديه، ديري غير عقلك واللي قاسك المحم من هاد الدنيا، سمعتيني؟ داخلت هضرتو حركات احاسيسها، اول مرة شي واحد من بعد ختها يقول ليها بحال هاد الهضرة، خصوصا مع عند شي راجل. بلا ما تحس هزات راسها باه. عماد ضربها الكتافه وقال ليها وديري ليا اه وخليني نشوفك تاني مع شي حد. ليلى كتهز راسها بلا. عماد ضحك قال ليها مالكي تزيزنتي؟ ليلى بلا ما تحس ابتسمات وقالت ليه وصافي. عماد كيلعب في شعرها وكيدوز يدي على وجهها، قال انتي زوينة وباقا صغيرة، ماشي ليا داكشي غير ديال المسخات اللي ما عندهم ما يدار، وانتي لا ما كانش عندك باك وامك وخوك، راه عندك اختك كتخدم على ودك وعلى ما بان ليا، وخاصك تكوني سبح في الزنقة، ما تقليش من قيمتك وتحاشيها من والو وترخصي راسك، ديما شوفي بعيد، سمعتيني؟ بعيد في كاين انا بالضبط، فين واقف انا نيشان. وغمزاوي باش كتضحك وضرباتو على صدرو، قالت لي وعدتيني في شعرك انت غتقطعو. عماد شدها من شعرها وزير، قال فين هنا؟ قالت لي قصحتيني. عماد بقى كيضحك، قال صافي الله يسامح. ليلى بقات ساكته. عماد قال لها قلنا الله يسامح مالكي. ليلى قالت ليه مسامحة صافي. هو يقول لها برهوشه. شافت في الساعة وقالت لي هادي راه 6، معاياش خاصك تكوني في الدار. هو اللي قال لها ليها. قالت لي اويلي على 6. عماد قال لها وزيد نوصلك. ركبوا وكسيره دغيا وصلها، كانت ستة وقسمين. قالت لي شكرا. اوف. عماد قال لها قلنا بلاش شكرا. ليلى ابتسمات وزاد خليها لخاطرها. قالت لي نخليك دابا. عماد قال لها وسيري وديري عقلك. بدات يديها تسلم وهو جرها وبعسها. قال لها قلت ليك هكا كنسلم. ضحكات وقالت ليه بسطي وسلمات عليه ونزلات، وهو بقى حاضيها حتى دخلت لدربهم وكسيره. ليلى ما عرفتش علاش كتحس باحساس زوين في الداخل ديالها. دخلت للدار لقات طاهرة كتفرج، باستها وبدلت عليها وجلست حداها كيتفرجوا بجوج.